اما الباترونات الا شافوا راه عندك شي محتوى زوين، بربي تا واخا تصيفطي لهم تا عينيك تحيديهم، والله لا طلعوك. شوفي، عندك ال followers الناس كيحترموك، ما عندكش ال followers الناس ما كيحترموكش. من الاخر، غتفرج في هذا الفيديو غتقولي يا حسنه واو، هبطتي ال niveau، وليتي dégueulasse. انا ما عمري ما كنت dégueulasse ولا classe ولا la glace. صافي، انا عييت وشبعت ودرت اوروبا، درت ميريكان، قولوا ما بغيتو تقول. قبل المغرب اللي كيتفرجوا فيا حاليا، عندكم محتويات تافهين، روتيني اليومي، وولد الفلبيني هذاك تا انت وفرانيا الفيراري، راك كسيريتي على الجهد. والله وليدي وكطحتي فينا هنايا في ميريكان تنربيوك، انا هي اللي غنحدد لك السرعه. متابعين وكضحكوا. بغيت نعرف هذاك ولد الفلبينيه اش من محتوى عنده؟ اش اخويا، مالك؟ شكون انت؟ مزيان على ديك المعاطي اللي كتعاطى. سير سير سير، لقيتي مع من تعاطى؟ مع الوليات. نتايا تصرتي ودصروا، كبروا لك البعرايه ولد الفلبينيه، وكبرتيش كتحشم كاع، وليتي دايز في الكبير وفي الصغير هاي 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 هاي، نسيتي اياماتك ياك؟ ماذا هناك يا ولد الفلبينيه؟ قولك دابا الناس الميريكان تاهم اخويا، دوز دوز اخويا، يلا بدا طوليهم في السطل اللي جاي طل. الناس ديال الميريكان كنت تصبتي هنا في ميريكان يحدوا لك السرعه. طحتي اخويا مع باترونات ولا اختي، خويا ولا اختي؟ بغيت نعرف خويا ولا اختي نتايا بالضبط. انا ما فهمتش فيك حتى شي حاجه.